حاجة مليحة، c'est normal. دوكا اتخاذ تاع القرار تاع رئيس الجمهورية مليحه، puisque علاش؟ pour le moment ال pouvoir d'achat حبط، ما كاش كاع البيع، حبس كلش، حبس، ما كاش حاجة اللي تتباع كاع غير les produits nécessaires. ومن بعد دوكا مادام نحاو كاع الضرائب على الاخر، على المواد الاساسية هذوما، c'est normal يكون انخفاض في الاسعار، surtout المواد الاساسية كيما العجائن، السميد، السكر، الزيت. معليش المواد الالكترونية هذوما معليش يزيدوا لهم على روحتهم، ما ينحولهمش، ما عندنا حاجة فيهم، puisque كيما التليفون تقدر تشري خطره في ال5 سنين 6 سنين.